حبيت اعمل سلسله في القناه كده اسمها الكوره في مصر، واتكلم في السلسله دي عن كل المشاكل اللي موجوده في الكوره المصريه، اللي طبعا واضحه وضوح الشمس لاي حد بيحب الكوره، مش لمسؤول موجود في الاتحاد او في رابطه او في اي منصب موجود في الكوره المصريه. والحلقه الاولى كان ريلز صغير كده بتكلم فيه عن المدرب الوطني لما كان في نفس الوقت عماد النحاس ماسك في الاهلي وايمن الرمادي اتولى منصب مدير فني لنادي الزمالك. ففي الوقت ده اتكلمت في حوالي دقيقه عن المدرب الوطني، لكن الحلقه دي هتكون دسمه فيها مواضيع كتير جدا لها علاقه بالمواهب في مصر. ومش هكلمك كلام عام ولا كلام انشا مجرد ان انا بقول لك بطرح لك المشاكل اللي موجوده في مصر، لا انا هقول لك المشاكل اللي موجوده في مصر وهدي لك امثله واقعيه وبالاسماء، وهقول لك كمان مشاريع تانية واضحه في منتخبات تانية ووصلوا للقمه العالميه او القمه القاريه في قارتهم، وهجي لك في الاخر اقول لك الحل، حتى لو انا شايف الحل ده صعب ان هو يتطبق في مصر في ظل المسؤولين عن الرياضه في مصر اللي معظمهم مش بكفاءات. هنتكلم عن مصر ونشوف المشكله في قله المواهب ولا في النظام، وهنروح للمغرب وهنشوف ازاي عملوا اكاديميه وطلعوا منها 6 لاعبين في نص نهائي كاس العالم، وهنروح للسنغال اللي بتطلع لعيبه لاوروبا من نص الشارع، واليابان اللي بتحط الكره في الجدول المدرسي، وقطر بتعمل مشروع قومي طلع منه 70% من قوام المنتخب القطري. بس قبل ما نبدا في ده كله تعال نسال سؤال، احنا ليه ما عندناش مواهب؟ الجيل ده مبقاش فيه لعيبه خلاص، مفيش لاعب بيرقص، مفيش لاعب بيباصي، مفيش حد بيعرف يستلم الكره صح، محدش بيعرف يلعب الكره بوش رجل خليجي زي ابو تريكه. لا خلاص مبقاش فيه مواهب في الكره في مصر. الكلام ده لو دققت فيه قوي مش هتعرف ان هو مش كلام يعني. الكلام ده موجود في كل شارع في مصر، ده اللي بيحصل في الشوارع اللي في مصر، ده الكلام ما بين الناس وبعضها، ده كان بيحصل في الاستوديوهات التحليليه. لكن لو بصيت لها بعين واحد محايد، مش بعين نوستالجيه خالص، مش بعين واحد بيحن للماضي، مش بعين واحد خلاص هو شاف لعيبه كويسه وشاف مفيش لاعب تاني كويس زي اللعيبه دي، هتعرف ان المشكله مش في المواهب خالص، المشكله في النظام. انت كم حاره موجوده في مصر؟ كم مركز موجود في مصر؟ كم محافظه موجوده في بلد كامله؟ في كل حاره في كل حاره موجوده في مصر اطلع كده، اي واحد كده يطلع في البلكونه ويبص على اللعيبه اللي موجوده في الحارات، الموجوده اللعيبه اللي بتلعب في الشارع. لو ما طلعتش لاعب او اتنين يبقى لعيبه حريفه يبقى انا غلطان، يبقى هتلاقي في المجمع ده كله هتطلع ملايين اللعيبه. لو صفيتهم وغربلت اللعيبه دي هتطلع بالالاف لعيبه تلعب كلاس ايه في اوروبا. ما بقاش ببالغ لو قلت الكلام ده. لكن الفرق ما بين اللعيبه دي واللعيبه اللي بتروح اوروبا ان اللعيبه بتاعت اوروبا بتلاقي نظام، او اللعيبه حتى اللي بتلعب اللي موجوده في الشرق الاوسط سواء كان في اسيا او سواء كان في افريقيا او سواء حتى في غرب افريقيا، بيلاقوا الدنيا مختلفه، بيلاقوا فيه نظام مختلف، بيلاقوا فيه حد متابع فيه مشروع معين بيحاول بيوصل اللعيبه دي لاوروبا. لكن الكلام ده مش موجود في مصر. انت بص على الاهلي والزمالك اللي هم المفروض الهرم الكروي اللي موجود في مصر بالنسبه للانديه في مصر، طلع لي لاعب او اتنين كده على مدار الكوره في مصر في تاريخها اللي هي يعتبر من اقدم الكوره في افريقيا ويمكن في العرب مجمع كمان، طلع لي لاعب او اتنين ووصل لكلاس ايه في اوروبا. بلاش اهلي وزمالك، جيب لي على مجمع مصر كلها بانديتها بكل حاجه، هتلاقيهم بالاخص 4 لعيبه مفيش تقريبا غيرهم. يعني لو اتكلمنا باعتبار برضو توتنهام انها من كلاس ايه في اوروبا، فانت هتعتبر حسام غالي، هتعتبر ميدو، والاثنين في منهم ميدو مثلا طلع من بدري وراح اياكس وغيره واتنقل وبعدين راح توتنهام. بس هل الاثنين دول عملوا بعد كده ضجه وبقوا من افضل اللعيبه في القاره حتى مش هقول لك في العالم؟ الموضوع ده صعب، والاثنين اعتبر ما كملوش وكل واحد بعقليته كان مختلف عن الثاني. يعني حسام غالي لقطته شهيره جدا مع مارتن يول وان هو قضى على مسيرته رغم ان هو كان موهبه تقيله جدا من فاينورد لتوتنهام. عندك برضه احمد حسام ميدو كان لاعب مهاجم تقيل وفينيشر وبيلعب بدماغه بصوره كبيره جدا، ولقبناه لقب العالمي حتى لو ده لقب من جماهير نادي الزمالك، بس يظل هو لاعب محسوب على منتخب مصر، لكن عقليته كانت مختلفه ولقطته الشهيره مع حسن شحاته في 2006. دلوقتي موجود محمد صلاح ومرموش. محمد صلاح اعتبر الوحيد في الرباعي دول اللي كسر القاعده ووصل لكلاس ايه في اوروبا، بقى من اللعيبه اللي بتنافس على افضل لعيبه في القاره، وبقى من افضل 10 لاعبين في العالم على مستوى القرن 21 في ناحيه الاستمراريه بالذات. وعمر مرموش لسه نقبل ان هو يمشي على خطى محمد صلاح من الناحيه الكرويه، مش بتكلم من الناحيه الشخصيه نهائي. ولو بصيت بقى في اجيال كتير جدا اتدمرت. عندك جيل 2001 بقياده شوقي غريبي اللي وصل لثالث العالم في كاس العالم للشباب، الجيل ده كان فيه نجوم كتيره جدا، ومع الجيل برضه بتاع حسن شحاته اللي بعد كده خدنا بيهم ثلاثيه تاريخيه 2006 2008 2010. في لعيبه منهم وصلت مثلا اوروبا، لعيبه اتطورت، لعيبه بعد كده بقت من اللعيبه التقيله، رغم ان كان عندك اسماء تقيله. بتتكلم على محمد اليماني، بتتكلم على محمد شوقي، بتتكلم على حسام غالي، بتتكلم على عماد متعب، عمرو زكي وغيره، اسماء تقيله جدا، واحمد فتحي اللي كان على وشك ان هو يروح ارسنال. بس في الاخر اللعيبه دي كلها ما وصلش منها حد.
اللعيبه دي كلها ما حدش كمل. محمد اليماني اللي كان خلاص رايح يوفنتوس حصل له حادثه، بعد ما رجع بالسلامه ما حدش حماه نفسيا وبدنيا ورجعه لمكانته الطبيعيه، راح الزمالك اسماعيل. وبعد كده محمد اليماني ما حدش سمع عنه حاجه. عشان تعرف مين محمد اليماني لازم تبحث، عشان خلاص ما بقاش لاعب مشهور، خلاص بقى مجهول هويه بالنسبه لاجيال كتير جدا بعد كده من المشجعين. حتى الجيل الاخير من الاولمبيات مع ميكيلي اللي وصل لرابع العالم وكسب اوزبكستان، كسب اسبانيا، وكان على وشك انه يكسب فرنسا، وصل النهائي حتى لو خسرتنا بعد كده في ثالث ورابع من المغرب، لكنه في الاخر عمل انجاز وصل رابع عالم في الاولمبياد. وكان في لعيبه واعده كتير جدا. اللعيبه دي كلها لو بصيت على ال 11 لاعب باستثناء طبعا محمد النني وباستثناء زيزو اللي هم اللعيبه كبار في السن، فهتلاقي ولا لاعب منهم محترف في اوروبا غير عمر فايد اللي كمان سمعنا ان هو ممكن يرجع لمصر تاني. طب ليه اللعيبه دي ما بتوصلش؟ ليه اللعيبه دي ما بتكملش؟ ليه انت ما بتعملش نظام اللعيبه دي وتغير عقليتها من وهي صغيره؟ ليه من سن 21 25 بيبقى اللعيبه دي مطالبه وانت عايز اللعيبه دي تحترف؟ ابراهيم عادل الموهبه الوعيده جدا اللي جاله اختافي وهو بيلعب في نادي زي بيراميدز، في الاخر راح الجزيره الاماراتي، لاعب يا عم لو اعتبرنا ان الجزيره الاماراتي هتطلعه زي ما سمعنا لانديه من مجموعات سيتي. هو ابراهيم عادل عنده كام سنه دلوقتي؟ وكمان سنه وسنتين هيكون عنده كام سنه؟ الموضوع بقى صعب من موهبه كانت قويه جدا كان ظاهره للكل ان هو لاعب استثنائي ولاعب ممكن يوصل لبعيد. عندك لعيبه تانية زي محمد شحاته، زي محمود صابر، زي كوكا، زي حسام عبد المجيد دلوقتي اللي بيتحايل على نادي الزمالك ان هو طلعه يحترف. كوكا برده اللي كان رايح على قاسم باشا وفي الاخر ما راحش، واسامه فيصل، وعندك احمد عيد ناحيه اليمين، وكريم الدبيس ناحيه شمال، وفي اسماء كتير جدا. الوحيد اللي طلع بره المسار ده هو حمزه علاء رغم ان هو حارس، وراح بعد كده وساب الاهلي وراح نادي درجه ثانيه في البرتغال. فالموضوع صعب جدا وصعب انك تغير عقليه وصعب انك تغير منظومه، خصوصا اللاعب اللي ممكن يحترف زي امام عاشور لما راح الدنمارك، لاعب ما قدرش يتعايش مع الاجواء الدنماركيه بسبب اللغه. دي كلها عواقب مشاريع تانية في دول تانية قدروا يتخطوهم وقدروا يتغلبوا عليهم وقدروا يوصلوا لعيبه لاوروبا في سن مبكر جدا. فتعال نشوف المشاريع دي، نبدا بالمغرب الاول ونشوف الدنيا فيها ايه وهنتعلم منهم ايه. المغرب يمكن من 20 او 25 سنه كانوا يعتبروا اسوأ مننا، بل انهم ما كانش بيوصلوا، ما عندهمش المواهب الكافيه زينا اللي هتوصلهم رغم عدم وجود نظام ان هو توصلهم انهم ياخدوا افريقيا. وصلوا في 2004 نهائي افريقيا قدام تونس وخسروا، وكان من هنا القشه التي قسمت ظهر البعير. من هنا الاجواء المغربيه كانت مستاءه، خصوصا بعد كده في كان 2006 انك انت طلعت من دور المجموعات وما وصلتش لكاس العالم 2006. فجه الملك محمد السادس قال لك اقف هنا، انا عايز نظام لتطوير الكره المغربيه. فعملوا نظام ان هم يعملوا اكاديميه اسمها اكاديميه محمد السادس، وافتتحت سنه 2009. الاكاديميه دي اتصرف عليها وكان فيها اشتراك بين وزاره الرياضه والاتحاد المغربي، يعني تمويل مؤسسي من الدوله. الاكاديميه دي متوفر فيها كل العوامل اللي تطلع لعيب مهيئ يلعب في اوروبا في سن صغير جدا. الاكاديميه دي طلعت لعيبه بالاسماء اللي لعبوا في نص نهائي كاس العالم 2022، وهم نايف اكارد لاعب اللي لعب فتره في وست هام، عندك برضه يوسف نصيري المهاجم اللي سجل هدف ما يتنساش في تاريخ المغرب قدام البرتغال، وصل فيهم تقريبا اللي قبل النهائي او ربع النهائي على ما اتذكر، وسفيان بوفال اللاعب اللي بمقاومات برازيليه، وساس قائد المنتخب المغربي. واللعيبه دي كلها لعبت بصفه اساسيه في نص نهائي كاس العالم 2022. والاتحاد المغربي ما اقتصرش على النقطه دي والاكاديميه دي بس، الاتحاد المغربي عنده معلومه ان هو عندك لعيبه كتيره جدا مزدوج الجنسيه بره عندهم اصول مغربيه لكنهم مش مولودين في المغرب. زي مين؟ زي مثلا حكيم زياش لاعب مولود في هولندا، زي اشرف حكيمي لاعب مولود في مدريد في اسبانيا، زي نصير مزراوي لاعب مولود في هولندا. وكل اللعيبه دي كان موجوده بصوره اساسيه في نص نهائي كاس العالم 2022. وده بسبب ان الاتحاد المغربي بيطلع ناس مخصصه انها تطلع مفوهه بتعرف تتكلم مع اولياء الامور دول من هم لسه صغيرين ويقنعوهم ان هم يمثلوا منتخب المغرب. غير انهم بيدوروا على المدربين ويخرجوهم ياخدوا رخص تدريبيه زي كاف برو او يوفا ايه. وده انتج ان المنتخبات الوطنيه في المغرب رغم وصولهم لمراحل متقدمه جدا سواء كان على المستوى العالمي او المستوى الافريقي، لكنهم في الاخر بيبقوا مدربين وطنيين هم اللي ماسكين المنتخبات الوطنيه دول. ولو انت بتقول دلوقتي ان المغرب عندها تمويل مختلف عن مصر، فانا هكلمك عن مشروع تاني لدوله فقيره هي السنغال. اي حد متابع الكوره بيتعمق شويه في الكوره هيسمع عن اكاديميه جينيريشن فوت، اكاديميه السنغال اللي طلعت مواهب زي بابا سار زي ماني. الاكاديميه دي كانت فكره من سنه 2000 رغم ان السنغال دوله فقيره لكنهم عرفوا يعملوا حيله كويسه جدا، وهي دي الاداره. هو اعتمد ان العنصر البشري هو السلعه، وعنده العنصر البشري، عنده القوه البدنيه وعنده الموهبه اللي تسمح له ان هو يحترف في اوروبا. وما بصوش على الفلوس في المدى القصير بل بصوا على الفلوس في المدى البعيد. عملوا شراكه مع نادي في فرنسا اسمه ميدز الفرنسي بيلعب في الدرجه الاولى. كان الشروط كالاتي: انا ما معيش فلوس، فانا عايزك انت تمول لي الاكاديميه دي، ويكون انت ليك الاولويه ان اللعيبه الموهوبه عندي في الاكاديميه انها تطلع لك انت. فده مستفاد وده مستفاد. ده انتج ان المنتخب السنغالي خد افريقيا 2021، كان في لعيبه زي بابا سار زي ساديو ماني من الاكاديميه دي في المنتخب الاول. ولسه مع الوقت الدنيا بتزيد لان المشروع لسه مكمل. دخلها اكاديميات تانية تتعمل في السنغال عشان شافوا الاكاديميه نجحت. حتى قطر اللي ما عندهاش العنصر البشري بس عندها الفلوس قدروا برضه بيقدروا انهم ياخدوا كاس اسيا لاول مره في تاريخهم، وخدوها كمان بعدها بسنتين. عمل اكاديميه اسبار اللي مشهوره جدا، تمويل الفلوس موجود في قطر، فبيجيب لعيبه موهوبه من جنسيات تانية وهم صغيرين ويحطهم جوه الاكاديميه دي وهيئ لهم كل العوامل اللي تسمح لهم ان هم يتطوروا
بيجنسهم قطري، وده انتج ان اللعيبه اللي خدت اول بطوله كاس اسيا في تاريخ قطر معظمها مجنسين، زي المعز علي اللي اصله سوداني وكان هداف البطوله. عندك لعيبه قطريه زي اكرم عفيف اللي خد افضل لاعب في اسيا، وحتى اليابان عملت مشروع 100 سنه، وفي لعيبه كتير جدا يابانيه دلوقتي موجوده في كلاس ايه في اوروبا. مفيش كاس عالم غير ما تلاقي في اليابان، واليابان من سنه سنه بيعمل ابجريد لمستوى على المستوى الدولي في كاس العالم. في النهايه الطريق الصح واضح وضوح الشمس، وانا قلت لك مشاريع مختلفه بعوامل مختلفه. يعني عندك الدوله اللي عندها العنصر البشري وما عندهاش الفلوس زي السنغال ونجحت، عندك الدولة اللي عندها الفلوس وعندها جزء من العناصر البشرية أو عندها عناصر بشرية بس مزدوجة الجنسية زي المغرب ونجحت، عندك البلاد اللي ما عندهاش عنصر بشري لكن عندها فلوس وعندها إدارة زي قطر ونجحت، عندك البلاد اللي عندها نظام زي اليابان ونجحت. الموضوع واضح وسهل، مش محتاج عبقرية وإدارة، مش بقولك استكشف حاجة ومش بقولك اخترع حاجة، الموضوع بس عايز ناس بكفاءات تحط نظام ثابت وواضح للكرة في مصر. واللي يقولك الموقف في مصر قلت قول له انزل مركز الشباب وانت هتغير رأيك.